الوغ دابا نديرو شي اكزرسيس في لا بوكل طونكور. مثلا هاد الاكزرسيس اللي تيقول لك écrire un algorithme qui calcule et affiche les multiples de 2 qui est inférieur à 1000. les multiples يعني المضاعفات. مثلا المضاعفات اللي كنعرفو حنا ديال 2 عندنا 2 4 6 8 10 12 اكسترا حتى نوصلو 1000. هنا كنزيدو بشحال؟ هنا تا زيرو. هنا تنزيدو شحال باش كنزيدو من رقم لرقم؟ كنزيدو بجوج. يعني عندنا الا بدينا مثلا هذا واحد اي بديناه في الزيرو وكل مرة تنزيدوه اي بلس دو. مثلا دابا كان زيرو بلس دو ها هو يكس مثلا ونديرو ليه اكريغ اي مثلا اي يقرا زيرو غادي نقولو اكريغ هنا زيرو بلس دو يعني دو اكس بدو يعاود يعني غادي تكون ريبيتيسيون. مثلا غادي يرجع غيولي اي شحال دو حيت انكريمونطيوه غادي يولي 1 plus 2 c'est pas plus c'est fois pardon. I reçoit 0 I reçoit I fois 2 هنا 0 fois 2 c'est 0 ها le nombre الأول. incrémenter I غادي نزيدوه واحد I غادي يولي واحد فوا جوج واحد فوا 3 غادي انكريمونطا يولي جوج فوا جوج 4 غيولي 3 فوا جوج 6 هاكوك تنوصلو 1000. يعني خصنا نعطيو لإي شي فالور باش اننا نحبسوه في 1000. شنو هي لا فالور اللي كتعطينا 1000؟ يعني اننا نضربو واحد اي في جوج وتعطينا 1000. هذه معادلة من الدرجة الأولى اي فوا 2 يقرا 1000. يعني اي غادي تساوي 500. يعني هاد اي خصو يكون انفيريور ويقال 500. هذا هو الكونديسيون ديالنا. هادشي عطاه لنا غير الماط. عرفنا شنو هما المضاعفات وجينا حلينا هاد المعادلة ليكواسيون لقينا بلي اي خصو يكون انفيريور ويقال 500. دابا نحاولو نكتبو البروغرام. غادي نديرو داكشي التقليدي الغوريتم. مثلا نسميوه لي مولتيبل دو غادي نكتبو فاريابل نخليوه وغنديرو الديبي وعندنا الفان نكتبوها هنا. واخا دابا شنو هو الكونديسيون ديالنا؟ ان اي يكون انفيريور يقال 500. يعني غادي نستعملو هنا عندنا ريبيتيسيون. يعني غنديرو طونكور اي انفيريور. في الالغوريثم ما نكتبوش اي انفيريور ويقال بحال ما هكا لقاش هذا الرمز ما عندناش في البيسي. كنعوضوه بانفيريور ويقال يعني انفيريور ويقال 500. فير اشنو غادي يدير؟ غادي يكتب لنا اي اكريغ اي. هذا راه فاريابل يعني ما غاديش نديروه بين هادوك لي غيومي ولي بوين فيرغول هنا. وهاد اي باش انه بدا يتفاغيا خصنا بدنا انكريمونطيوه. غنديرو له اي روسوا لا فالور اي بلس 1. في الالغوريثم نسيت ما نبهتش باللي ما كنديروش في الالغوريثم اي يقال اي بلس 1 ولا ديك ا اكس بلس بي يقال 0. يعني الحل ديالها هو اكس موان بي سور ا. كنديرو اي اكس
reçoit la valeur de moins P sur A. X reçoit la valeur de moins P sur A. واخا قلنا I reçoit la valeur de I plus 1 يعني تيشد la valeur ديال I plus 1 ماشي I plus 1 تيشد حقاش حتى هاد I plus 1 راه تيتفاغيا بوان فيرغول وكنديرو فيها طونكو. قلنا هاد I هو واحد لا فالور انترميديير كنسميوه ان كومبتور. I تيتسمى ان كومبتور وهادي كتسمى انكريمونطاسيون دو كومبتور. I reçoit مثلا I plus 1 تتسمى انكريمونطاسيون دو كومبتور. هذا باش تيكريمونطي يعني كنزيدو له واحد لا فالور. حنا كنزيدوها بواحد هنا حيت محتاجين انها يزيد غير بواحد. نسينا واحد الحاجه هي ان ما يوتيليزيناش هاد العلاقه اللي حطيناها هنا. كي غيدير يكسب اي الا كسب لنا اي غيكسب مثلا هنا جيت نهضر لقيت انه خصنا واحد لا فالور انيسيال ديال اي. شنو هي لا فالور انيسيال ديال اي؟ خصنا نحطوها. هاد اي زعما مناش غيبدا، راه ماشي زعما يفهم البروغرام براسو بلي غيبداها من الصفر ولا يبداها من الواحد ولا يبداها من الجوج، حيت راه مطبق. خصنا نعطيوه لا فالور باش غادي يبدا، وهي كنديروها قبل ستونكو تنديروه اي روسوا لا فالور صفر. هذه كتسمى لينيسياسيون. شحال هنا كنحطوها؟ شحال عطينا اي في الاول؟ واخا غادي يجي دابا طونكو 0 انفيريور كلاس 500 فيغ اشنو يكسب اكريغ 0. واخا هو كسب لنا 0 من المضاعفات اثنان هذه قبلناها. واخا ناكريمونطيو 0 بلس 1 سي 1 يعني ات ولا عنده لا فالور 1. غنرجعو غادي يرجع حقاش الكونديسيون عندنا فغي غادي يرجع، ما غاديش يخرج تيكون الكونديسيون فو شي اللي قرينا قبيلات. واحد انفيريور ايكال 500 سي فغي فيغ اكريغ اي يعني اكريغ واحد ماشي من المضاعفات ديال جوج. يعني خصنا نعطيو له علاقه باش انه يكالكولي المضاعفات اللي هي هادي اي فوا 2. انا نديرو اي فوا 2 هاكا تكتب ايطوال اي فوا 2. ما تنكتبوش ديك فوا ديال هاكا، مكايناش في الكلافيي كاينه ايطوال. دابا خصنا نديكلاريو لي فالور. عندنا لا فالور الاولى اللي استعملها هي هاد الكومبتور هي اي، ها هو هنا حطينا في لي فالور. خصنا واحد لا فالور اخرى. هاد اي فوا 2 رسوا كوا لمن نعطيو هاد لا فالور خصنا بدا نكتبو. خصنا شي فالور اللي كتحسب لنا المضاعف المولتيبل نحطوها هي ام. هادو يكونوا اونتي. تنهضروا على لي مولتيبل ديال واحد لو نومبر اونتي غيكون حتى هما سوسون ديال نومبر اونتي. هاد ام هو رسوا اي فوا 2. واخا دابا واش غنحطو هنا اي ولا نحطو هنا هاد ام؟ بيان سور نحطو ام لقاش ام هو اللي كيعبر على لي مولتيبل. اي تيعبر غير على 1 2 3 4 5 حتى ل 500 هادشي اللي كنعرفو حقاش تيانكريمونطي غير بواحد. فهاد الحالة غنبدا نكتبو ام. هنا غنكتبو ام. نجيو دابا نجربو ناخديو لا فالور انيسيال هي 0 انفيريور ايكال 500 سي فري. ام رسوا اي فوا 2 0 فوا 2 سي 0 يعني ام ولات عندو دابا لا فالور شحال 0. اكريغ ام اللي هو 0 غيكتب 0. هادي مثلا لافيت دو كوموند هو يكتب 0. لافيت دو كوموند هي ديك الشاشه الكحله اللي كاينه في الميس دوس. اي بلس 1 هنا 0 بلس 1 سي 1 اي رسوا لا فالور 1 انفيريور ايكال 500 سي فري. غيجي كالكولي ام 1 فوا 2 هي 2 يعني ام غتولي عندو لا فالور 2. اكريغ ام غيكتب 2. مثلا نعطيو اي لا فالور مثلا لا فالور 300
دابا مثلا وصل اي قرا 300 لحقاش تانكريمونطا بواحد حتى وصل 300. 300 في رو يقرا 500 سي فغي. ام reçoit اي فوا دو. 300 فوا دو هي 600. 600 إكخيغ 600 توصل 600. 600 راه المضاعفات ديالو صايب فان طونكو وفاه. هذا هو، هذه هي لا بوكل طونكو. هادشي كله مفهوم كي نديرو نتخدمو اللونغاج سي. الا خصنا نعرفو هاد المصطلح طونكو شنو هو في اللونغاج سي. في اللونغاج سي عندنا طونكو هي وايل، يعني تنديرو وايل واحد لو كونديسيون اونتر بارونتيز متنكتبوش فيه. قلنا كيما تنديرو سي تنديرو الوغ هاكا، تنديرو الوغ هنا، ومين تنجيو اللونغاج تنديرو اف وكنديرو الكونديسيون وكنحلو لا كولاد وكنكتبو داكشي لي اونتر لي كيخدع على داك الكونديسيون. حتى هنا وايل لو كونديسيون نحلو لا كولاد، من بعد نكتبو لي انستركسيون اللي عندنا. مثلا برانت في هاد الحاله ام، ما نكتبوش برانت اف، خصنا نعطيو ديك بورسونتاج دي اللي عندو اللي ديجا شرحناه. انا بورسونتاج دي اونتر هادو ام بوين فيرغول اي هادو رسوا كتولي ايكال اي بلس 1 ولي بوين فيرغول. ومن بعد فان طونكو شنو هي نسدو لا كولاد. ومن بعد فان راه معروف. صافي هادي هي لا بوكل طونكو. دابا في الفيديو الاخر ننتقلوا لا بوكل الاخرى اللي هي بور واحد لو كونديسيون شنو غادي يطرا، واللي هي في اللونغاج سي فور، وهي اسهل بوكل ديال الاستعمال. ودابا نشرحها ان شاء الله. عليه غوفوا.